السلام عليكم متابعين كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تشوفوا معايا في هذه الحلقه تبريقات تبارك الله فوقاش تحطوا الطاجين ديالكم باش ما يتحرقش لكم الميده. تبارك الله كتخدموا غير بالثوم ديال النخل، راه موجود تبارك الله في اي بلاصه. بسم الله ندعو على بركه الله. غادي تشوفوا معايا ان شاء الله في هذه الحلقه هذه الضفيره اللي كنديروها في الاخر ملي كنكملوا الطبيخ ديالنا. دابا درت لي انا غير دور واحد الزوز كما كتشوفوا معايا، غير دور واحد من الزوز. هذا الثاني درته بالضفيره. دابا نحطو فيه الفواكه الجافه. تبعوا معايا الطريقه كيفاش كنديروا هاد الضفيره. كنجيو هنا تبعوا معايا الطريقه مزيان. شفتوا معايا كندير ملي كنغرس داك الذومه كندير ليه هاد الطريقه هكا، نورق عليها بالصغير كدوز هاد الشيء. كنجي هنايا شوف هاد الذومه دايره هك، كنجي تحت منها كنغرس هاد المسمار كدير هكا. شفتوا معايا الطريقه. كنجي تاني هكا كتبدا تكون عندنا ديك الضفيره. كنجي تاني هنا لنفس البلاصه باش البلاصه فين بديت غرست الاول. اسهل طريقه. هاد الطبيقات راه عندهم اقبال في السوق، اللي بغا يدير بهم مشروع. كندير لها تاني ملي كنكمل كنجيب هادي هنا كنعاود نرجع كنشدو هادي الذومه كنحلوها بهاد الطريقه. كنعاودو تاني نحلوها بهاد الطريقه. كيكون فيها التراب خصكم تغسلوه في الاول عاد ترطبوه. كنرطبوه على حسب الجو. الا كان الجو بارد كنرطبوه غير 10 دقائق وكنلويوه واحد الزيت يكون بارد، يكون مرطب بالمشوي. نجي هنايا وكنرطبو غير القياس اللي غادي نخدمو حتى نكملو داكشي اللي رطبنا، وعاود ثاني كنرطبو كميه اخرى باش نخدمو عاود. تبارك الله الضفيره كنستمروا هكا. دابا شفتوا معايا الطريقه ديال الضفيره. رجعوا للفيديوهات الاولين، راه يمكن راني حاطه شي طبوقه كنبداهم بهذا الشكل بالذوم، يمكن كاينين. كنستمروا بهذه الطريقه ساهله. منها كتحيدوا حتى الملل وكديروا مشروعكم من داركم، تستافدوا منه. حيدوا الملل اكتئاب.
دائما كنجي هنا تحت هاد اللي دايزه هكا، الدومه اللي دايزه بهاد الطريقه، كنجي تحتها وكنغرس الشفه او الابره او المسمار. صافي، كنرجع تاني هنايا، هنا كنفوت واحد شوي وكنغرس هنايا، هنا كنفوت واحد شوي وكنغرس المسمار ديالي. هاد الخدمة كتبغي اليديات يكونوا صحايحين باش تخدمو مزيان. صافي، شفتو معايا الطريقة، كنستمروا بهاد الطريقة. شوفوا الضفيرة تبارك الله. دابا شفتو معايا الطريقة ديال الضفيرة. ووقت الرطوبة، وقت ايامات الليالي، وقت البرودة، عندكم بحال هاد الطبوقة كديرهم في ميكا، ديروهم في ميكا وتسدوا عليهم، ما تدخلش فيهم الرطوبة. نتمنى الفكرة تعجبكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.